السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الناس اللي تبغي تمشي للمغرب وتلقى الطيارة غالية، أنا جبت لكم دابا واحد الهمزة زوينة، يعني 8 أيام في المغرب بالوطيل بالكيلوات 20 كيلو، يعني ماشي هذاك سميتو المشاكل ديال Ryanair 5 كيلو داكشي، وكلشي بثمن زوين اللي ما فايتش 250 اورو. هنا في هاد l'application تنديرو هنايا المغرب، تنديرو انا درت مثلا يعني غير بعد غدا، يعني الا درتوها بعيدة راه غادي تجيكم احسن. يعني من 9 ل5، من 9 في شهر 5 حتى 16 شهر 5، جوج ديال الناس. تديرو zoeken، يعني تتقلبوا، تتجيو لهنا الفوق وتديروا ارخص ثمن. يطلع لكم هاد l'hôtel، hôtel تاكاديرت، اوتيل زوين، OK ماشي 5 étoiles، ولكن اوتيل بعدا تتمشي ليه، تقدر تنعس فيه، تقدر تنعس فيها النهار الاول، تمشي عند عائلتك وتسافر المغرب كامل. هنا الطيارة من دوسلدور حتى لاكادير ب 544 اورو، يعني ما فايتاش 270 اورو الواحد. لوطيل كما تنشوفوا يعني زوين، ما بيش يعني فيه piscine. غير هنا هاد سميتو l'offre هذا بلا فطور بلا والو، يعني انت في المغرب ما تحتاج يعني تفطر في لوطيل ولا شي حاجة، تخرج كل مرة تفطر في جهة. وهاد l'offre هذا يعني الطيارة و 8 ايام ديال لوطيل بالكيلوات، يعني كل واحد 20 ولا 23 كيلو باش يهز ال sac ديالو. تقدر تمشي النهار الاول و transfert direct ل l'hôtel، يعني يهزوك من ما يهزوك من المطار يدوك حتى لوطيل، يعني حاجة زوينة. تقدر تمشي النهار الاول لوطيل ومن بعد تمشي تشوف عائلتك ولا تسافر في المغرب كامل. النهار الاخر تتجي تتبات تما وغد ليه تيدوك للمطار، يعني واحد الحاجة زوينة هادي. الثمن زعما ما كاينش. الا عجبكم بحال هاد الفيديو كتبوا لي في التعاليق وندير لكم فيديوهات اخرين زوينين.